ما قعدتش نسرق دراري صغار. هيا روح. يصير بلا مثل التليفون. التليفون درتي انت؟ Mais ça va pas monsieur. كانت وحدها ولا كانت مع الناس؟ آه، كانت وحدها. التليفون وين درتو هي؟ استنى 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 استنى، كيفاش تجيب لي الدولة اخويا؟ هي قالت لك اعطيني التليفون تاعك، قالت لك ولا في يدك بها. لك من فضلك اعطيها التليفون. لا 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 monsieur monsieur. شوفي، ما نديرو لا تبهديل لا والو، هكذا احنا نستحوا لارواحنا. D'accord. ماذا بك؟ محسوب انا ما نستحيش. شوفي، نحسب من ثلاثه، ما نصيبك هنايا ندير فيك حاجه، غير روح. انا قلت لك شوفي عندك، شوفي نحسب منا لثلاثه، نصيبك واقفة قدامي ندير فيك حاجه، غير روح غير روح. ما عباكش في من طحتي اليوم. D'accord، معليش، ندي بنتك مسيو وروح عليا من الاخر. دوك دي التليفون من الاخر. Pardon؟ اقسم بالله غير دي التليفون، هيا بالعقليه gentiment. بالسيف. لا تعطيني تليفون كي ندير التليفون. مازال ما رحتي. نحسب، شوفي نحسب منا لثلاثة، شوفي نحسب لك منا ثلاثة، نصيبك هنا، شوفي تنضربي تنضربي، غير روح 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 روح. انا ما نهضرش معاك مطبوع، ما تهضريش معايا انتيا، شفتي هكا دراري، ما تهضريش معايا. تهضريش مع بنتي هكذا من فضلك. ايه بنتك parce que عطينا مسيو l'exemple. بنتك. عطينا l'exemple. بنتك. عطينا l'exemple، راهو باباها معاك، ماذا بك تعطينا l'exemple. صح، اسمع، معاك خوك. انا كي جيت لقيت انه يهضر معاك. لا لا لا، ما نعرفش. عطيني التليفون. هربتي من جوانفيل؟ ايه هربتي، روحي عرفتي ولي اش ما خصك اختي ولا غير ذاك خويا. واش من التليفون؟ عطيني التليفون. يا خو، واش من التليفون؟ الله يهديك. عطيني التليفون. وعلاش راك حاب تضربني يا خويا؟ تضرب طفله؟ عندي المال. انت يا مهبول تولي ما تلقانيش ها اه. من فضلك عطينا التليفون. خويا وخينا. تعيش الله يرحمك. شوف، ما ديري لي لا طويش لا منا لا منا، عطينا التليفون بلا ما نديرو تبهدل والله. ما تقدريش، عيط la police، تعرف la police؟ عيط la police، عندك numéro تاع la police؟ انا la police انا. إيه، كيف تقول لي ديتي لي تليفون؟ معليش اروح، كاين les caméras هنا ولا؟ لا لا، عطيني تليفون وصلت نبي بالسيف بيناتنا. نعطيك تليفون مسيو، ما عنديش تليفون، شنو تليفون نعطيك؟ التليفون كيف تاع بنتي؟ بنتي مهبوله ولا كيف؟ ايه بنتك مهبوله. انا اعطيها تليفون اسمه في يدها، كيف تقولي تليفون ما عندهاش؟ سمعتي، انا واقفة ما تلقتينيش، جات طفله ستاتك انت علقه هاك. يرحم باباك، منين طحتي فيه؟ من السماء ولا من القاعة؟ منين خرجتي فيه؟ حبيت نفهم منين خرجتي. من l'espace. من l'espace؟ اه. مالك احترمي روحك الله يرضى عليك. آه. ما تخلينيش الناس يبداو يضحكوا علينا. انت اللي انت راك من الضحكة ضحكت الناس على روحك، شنو ندير لك انا؟ عطينا التليفون من فضلك. ماشي، الله يرضى عليك، ارفد بنتك وروح، ياك بنتك هذه بالك ماشي ما با بنتك. تصدقيني بالله وما تعطينيش تليفون غير نرفدك انت وروح. هاي نروح معاك بعيد وخير من الاخر كيما تهضري انت. اللي تقدر ديرو دير، اللي عندك ديرها ديرها. صح. Monsieur s'il vous plaît، s'il vous plaît، اديها. راح نتعامل معك العنف دوكا، خلاص هضرنا بالبلاتون بي وهضرنا بالعقليه. ماك menacé فيا، راك menacé فيا. مناسيك، ودوك نديك كاع نخملك، نديك ونروح، ça va؟ اذا دوك نديك نديك complet نديك. اعطي لها التليفون وخلينا نروحوا. ما تعيطش راني عليا. جاي. ما تعيطش عليا. اعطينا ما تليفون. تعيطش عليا، أنا بالعقليه. ما اعطيني تعيطش عليا. تليفون. ما تعيطش عليا. تعطيني تليفون دوك هيا، وما عندك وين تزغني، انا نقول لك دوكا ما عندك وين تروحي، دوك تعطيني تليفون انا sinon دوك نرفدك. دوك نلم عليك الناس ها. Le premier qui bouge je le descends، ça va؟ هكذايا هيا نروح معاك بعيد. كي انت كي بنتك على بالك. اقسم بالله العظيم. دايرينها بالعاني انت مع ما بنتك. راحتها اليوم. تخدم انت وبنتك، انت توصيها تسرق الناس و كاين الناس اللي يعرفوني. اه. دوك عندك 2 secondes. 2 secondes، احسب، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، ابدا تحسب من دوك. هذا هو تليفونك. هاي. هيا قولها صحاب طوركم صحاب صح، هاكي تليفونك. Caméra cachée اختي. هاكي تليفونك monsieur، caméra cachée، ارفع. هايدي. هايدي، اروح، ياك تسمح بيناتنا، صحيح؟ علاش علاش؟ تعال ديري لهم هكذا، قول لهم صحة فطوركم صحة. صحة فطوركم، صحة رمضانكم. اسمح لي مسيو، هاي مربية بنتك، الله يبارك. Chapeau، félicitations. ميرسي. والله غير félicitations. ميرسي، صح. Voilà. لا y a pas de souci، صح صح.